نزيدو نكملو على الطرافاي ديالنا وناخدو واحد لو شيما جديده اللي هي نفسها، غير باش ناخدوها واضحه حيت هي اللي غادي نخدمو عليها. ناخدو بحال هكا، هي اللي راها عندكم في الكور. ندي بحال هكا، وهذه هي لوند ديالي ياك، هذه هي لوند ديالي، هذه كا. متفقين معايا؟ تنفترضو هذه لوند ترونسمي، وغادي ناخدو هذه لوند ريفليشي. هذه لونغ انسيدونس اللي هي I1، وهذه I1، هذه I2. متفقين معايا؟ هذا غادي ناخدوه هو الزد ديالنا، هذا غادي ناخدوه هو اكس، دونك Y غادي يجي خارج، Y غادي يجي خارج. لو شون الكتريك غادي ناخدو كي اختاروا لكم الاستاذ، داروا في هذا لو سونس ها هو فيه، هذا هو لو شون الكتريك انسيدونس. هذا ك انسيدونس، هذا ك ترانسمي، هذا ك ريفليشي. غادي ناخدو واحد الروبير ديالنا، هذا اي، هذا كا، يعني واحد لاباز باش نخدمو به، و جي راه طالع مع إكريك. دونك نمشيو ل او بروجيكسيون او اي en la dans le repère la base de la base I J K. شحال غيتخرج لي؟ لاحظوا معايا الا جبنا هنايا، هذا هو لو شون الكتريك، ها هو فين، هذا هو لو شون الكتريك. غنديرو لو ترانسلاسيون هنا، ولا غير نخليوه هنايا باش تفهمون. الا درنا له هو هذا لو شون الكتريك، هذه شكون هي اللي هابطه هنايا؟ كا. هذه شكون هي اللي راه ماشيه منا؟ موان اي، موان اي. اي هذه ماشي اي فيكتور، يعني لا فيكتور يونيتير، وهذه كا فيكتور ماشي هذا الكا، الكا ديال لاباز يعني او زد. متفقين معايا؟ يعني هاد الفيكتور يونيتير هزيتها حطيتها هنايا، ها هي بحالها. دونك هاد الزاويتين هما فينا متقابلين بالراس، متقابلين بالراس. هذه هي في هذه، ها كيفاش راه دايره، راه جايه دايره بحال هكا. هي لوند ديالي، هي لوند كاي، وهذا الزد ديالي ها هو فيه. هذه هي فينا هي اي ان، دونك هذا هو فينا باراليل مع هذا، وهذا كيقطعهم، دونك هذه هي اي ان. هذه اي ان. هذا هو فينا هذا لو شون الكتريك او اي، كي راه داير مع هذا راه بيربونديكولير، وهذا لاباز ديالي راه بيربونديكولير، دونك هاد لونغ اللي كيجمعوا بيناتهم، دونك هذه هي اي ان. علاش؟ هادو راه متساويين حيت بيربونديكولير، هذا بيربونديكولير على هذا، وهذا بيربونديكولير على هذا. لونغ اللي كيقطعوها راه نفسها، ولكن هذه خصها تبقى نفسها، هاد لي زونغ اي ان. دونك او اي الا درنا الاسقاط هنايا شحال غادي يساوي؟ او اي غادي يساوي لي موان على الاي ان، يعني هذا راني عارفكم غادي في الساعه تخرجوها، موان او اي كوسينيس اي ان فوا اي بليس او اي سينيس اي ان فوا كا. متفقين معايا؟
هذه او اي. الى جينا نفس السيناريو، الى جينا او ترانسمي، هذا او ترانسمي، او ترانسمي عاود نديرو له نفس البروجيكسيون، نفس البروجيكسيون. علاش ما تبدلش لو سونس ديالو؟ علاش ما تبدلش؟ حيت الكار راه ماشي هابطه، منين ندير لها البروجيكسيون على الزيت يبقى راها بحال اللي راها داخله. راه كون هادي نديرو لها البروجيكسيون سويفون زيت، كار سويفون زيت، شنو غادي تعطيك؟ غادي تجيك هابطه الكار سويفون زيت، يعني راها هادي شنو مناش كتكون من كا زيت وكا اكس، هادي اللي جايه هابطه. كزيد كتنشرها هنايا تعطيك شنو تعطيك سويفون زيت، يعني تبقى لك هابطه. يعني لو شون الكتريك راه ماشي في هاد لو سونس، حتى هنا راه ماشي في لو سونس، يعني كا باقيه هابطه، دونك غادي يبقى نفس لو سونس. غادي تبقى لي او ترانسمي كتساوي نفس السيناريو، عاود نديرو نفس البروجيكسيون. هنايا شحال عندي؟ غادي نجيو محبطين حال نفس السيناريو، غادي تولي هادي اي ان، عاود ندير هكا غادي تخرج لي نفسها موان او اي، غير هنايا تولي لي كوسينيس اي دو فوا اي بليس هنا او ترانسمي، هنا او ترانسمي سينيس اي دو فوا كا ولا فوا او زد. اتونسيون هذا او زد هادي لا فيكتور، نديرها هنايا فوا او زد باش ما تغلطوش فيها. فوا او زد يعني الكوردوني كارتيزيان، يعني لا باز كارتيزيان. نمشيو ل او ريفليشي شحال كتساوي لي؟ او ريفليشي اتونسيون، او ريفليشي لاحظوا نورمالمون هادي كون تدور غير هنايا، يعني لو شون يجي هابط بحال هكا دائما هو، يعني دابخي هادي كون دير اللوجيك على هادي وهادي خصنا نورمالمون يجي في هاد لو سونس. ولكن لاحظ معايا كا دابا كنت تسقطها فين غادي تجي في الموان زد، يعني بحال لوندرا عاود ولات بقى، يعني ولات خارجه، كانت جايه في الاول داخله ودابا راه ولات بحال اللي خارجه. يعني لو شون الكتريك خصو تا هو يتقلب، يعني لو شون الكتريك يولي في هاد لو سونس. دا هو او ريفليشي. دونك الا كانت هو او ريفليشي، عاود ملي ديرو الاسقاط غادي يخرج لكم موان او ريفليشي كوسينيس اي ان فوا اي بليس او ريفليشي سينيس اي ان او زد. حيت هاد لونغل هي اي ان كتساوي اي ان. دونك هذا بالنسبه لو شون الكتريك. بالنسبه لو شون مانيتيك، لو شون مانيتيك هادو راهم فين راهم جايين في هاد البلان. دونك لو شون مانيتيك كيفاش خصو يكون هنايا؟ يكون داخل. الا مشينا في هاد لو سونس نتاع كا و او و اش راهم بيربونديكولير، كا اش او خصهم يكونوا بيربونديكولير، يعني غادي تكون لو شون مانيتيك خصو يكون داخل. باش يكون داخل كيفاش راه داير مع ايكغيك اللي خارجه؟ دونك اش انسيدون كتساوي لي موان اش انسيدون في او ايكغيك. اش تاهي غادي تبقى نفسها، اش ترانسمي غادي تساوي لي موان اش ترانسمي فوا او ايكغيك. لو شون الكتريك تقلب حتى لو شون مانيتيك غادي يتقلب، غادي تولي لي اش ريفليشي كتساوي اش ريفليشي فوا او ايكغيك، حيت راها تولي خارجه ما توليش داخله. حيت لو شون الكتريك قلنا مادام كا تقلبت و او تقلبت، دونك حتى لو شون مانيتيك غادي يتقلب. فوالا لا غولاسيون دو كونتينيتي. لا غولاسيون دو كونتينيتي شنو لقينا؟ اولا في البلان في ميليو 1 في الميليو 1 سمو عندي او توتال، يعني او ديال الميليو 1 سمو كيساوي لي او ريفليشي او انسيدون بليس او ريفليشي. هادو هما اللي كاينين في الميليو 1. في الميليو 2
شنو غادي يكون عندي؟ غادي يكون عندي او دو هو او ترانسمي، صافي كاين عنده غير او ترانسمي، دازلو غير شون واحد، معندوش شون واحد اخر. دابا الا مشينا ل او ان قلنا او ريفليشي او انسيدون بليس او ريفليشي، و او دو كتساوي او ترانسمي. الا مشينا لا غولاسيون دو باساج نطبقوها هنايا، غولاسيون دو باساج. سمو لقينا سويفون او اكس، او اكس يعني سويفون او اكس. سمو لقينا بلي ان او اكس 1 كتساوي او اكس 2، يعني او ديال الميليو 1 كتساوي سويفون اكس، يعني غير سويفون اكس، اتونسيون ماشي سويفون ايكغيك، غير سويفون اكس. او اكس 1 كتساوي او اكس 2. او اكس 1 فين راه او اكس 1؟ او اكس 1 او اكس 1 نمشيو نجمعو غير ديال او اكس 1 هي او اكس ديال لانسيدو بليس او اكس ديال الريفليشي. او اكس 1 يعني شنو غادي نلقاو؟ غادي نلقاو سويفون اكس، سويفون اكس غادي نلقاو اتونسيون هنايا او اي، او اي ريفليشي، او اي انسيدون غادي نديروها هنايا عاد نذكرو بها، غادي تساوي لي او اكس انسيدون. شنو غادي تساوي؟ غادي تساوي لي موان او اي كوسينيس اي 1 فوا اي، متفقين معايا، بليس سمو بليس غير سويفون اكس، غير سويفون اكس نحيدو هاد نديروها وغادي تبان. و سويفون ترانسمي شنو غادي تساوي لي؟ تساوي لي موان او ترانس ريفليشي، موان او ريفليشي كوسينيس اي 1 كتساوي لي او اكس 2. او اكس 2 شكون هي او ترانسمي سويفون اكس، يعني هي موان او ترانسمي كوسينيس اي 2. هي اللي خرجنا من الكونتينيتي، لا غولاسيون دو كونتينيتي. وهنايا اي 1 اي يعني هاد المتجهات تمشي مع المتجهات تمشي مع حيت نفسها، غادي تبقى لي موان اي كوسينيس اي 1 موان او ار كوسينيس اي 1 égal موان او تي كوسينيس اي 2. متفقين معايا؟ لاحظوا معايا او اي شحال كتساوي؟ او اي كتساوي لي او زيرو اكسبونونسيال اي اوميغا تي موان كا اي ار، موان كا اي ار عاود او ار ايكال عاود او زيرو اكسبونونسيال اي اوميغا تي موان، يعني او ار و او ان راهم في اوميغا 1، عندهم اوميغا 1 راهم في الميليو 1. هنا كانسيدون هنا كتكون كريفليشي في ار، و او ترانسمي او زيرو، او ترانسمي كتساوي لي او زيرو اكسبونونسيال اي اوميغا 2 يعني ديال الميليو 2 في تي موان كا ترانسمي في ار. وهكا هي ماشيه. دابا باش يكون عندنا هذا الشيء صحيح ويكون عندنا هاد لي غولاسيون دو باساج صحاح، ويعني نقدروا نسامبليفيو الكالكيل، غادي نفترضوا بلي ان اوميغا 1 ايكال اوميغا 2. متفقين معايا؟ ونختاروا حيت حنا غادي نخدموا غير سويفون، غادي نخدموا غير سويفون اكس، غير في الحاله ديال اكس هنايا غير سويفون او اكس اللي عندنا وتا سويفون او ايكغيك، ولكن سويفون اكس باش نمشيو نخرجوا لي كويفيسيون دو ريفليكس. سويفون او اكس نفترضوا بلي ان حتى هاد لي كا هما فينا ماشي متساويين، كا انسيدون مع كا ريفليشي،
باش نقدروا نختازلوا هاد ليكسبونونسيالات خص يكونوا هاد الكا انسيدون مع هاد الكا ريفليشي يكونوا متساويين. لكن احنا باش نسامبليفيو الكالكيل غادي نختاروا بلي ان كا انسيدون سويفون اكس اللي غادي تعطينا كا انسيدون سينيس اي 1 كتساوي لي كا ريفليشي سينيس كا ترونسمي سينيس اي 2. وهنايا كا انسيدون راه هي كا ريفليشي يعني في لا نورم ديالها. يعني كون تمشيو ديروا لها لا نورم غادي تصيبوا هذا سويفون او اكس، هذا كلشي سويفون او اكس اللي حنا نديروه. يعني باش خرجنا هذه سويفون او اكس باش درنا هاد الكونديسيون، راني غير ما باغيش ندير الكالكيل بزاف باش ما نطولش. هاد الكونديسيون اللي درناه قلت لكم باش اننا يمكننا ندوزو من هاد المرحله هي فين غادي نديرو البروجيكسيون في اكس. هذا البروجيكسيون في اكس راه حتى هذه غادي دير لها البروجيكسيون في اكس. متفقين معايا؟ وباش دير البروجيكسيون غادي دير حتى البروجيكسيون ديال كا اي دير لها البروجيكسيون في كا اي شحال كتساوي كيما خرجنا او اي غادي تخرج هذا وغادي تخرج لك مضروبه لو تيرم اللي مضروب في الاكس هو السينيس، عاود كترونسمي عاود لو تيرم اللي مضروب في الاكس هو السينيس كذلك. وحيت هنايا السينيس اي ان كتساوي سينيس اي ان اللي هي سويفون كا ار غادي نلقاو كا اي كتساوي كا ار، غادي نسامبليفيو غير بالسينيس. متفقين معايا؟ غادي نلقاو بلاصه اننا دونك ملي لقينا هذا الشيء غادي نلقاو او زيرو هذه فين هنايا سميتو وين درنا حنا او زيرو انسيدون، هنا او زيرو ريفليشي، وهنا او زيرو ترونسمي، كل واحد ولومبليتيد ديالو. متفقين معايا؟ هنايا دونك شنو لقينا في الاول هنايا في هاد الغولاسيون هي فينا ديال الاكس لقينا موان او اي كوسينيس اي 1 موان او اي شنو غادي تبقى موان او زيرو اي كوسينيس اي 1 موان او زيرو ار كوسينيس اي 1 كتساوي لي موان او زيرو ترونسمي كوسينيس اي 2. هي الغولاسيون اللي نقدروا نوصلوا لها. عندي الموان سامبليفي هذا الموان يقول لي كلشي بليس. الا مشينا لاش شنو لقينا؟ اش ترونسمي ياك اش نورمال اش ترونسمي اش ترونسمي نقول ترونسمي اش طونجونسيال 1 كتساوي اش طونجونسيال 2. متفقين معايا؟ دونك ولقينا حتى واحد القضيه، لقينا حتى منين حسبنا لقينا اش زيد 1 ايكال اش زيد 2. ها هي اش زيد 1 ايكال اش زيد 2. متفقين معايا؟ المهم اش ترونسمي هذا ولقينا اش ايكغيك 1 كتساوي اش ايكغيك 2 سويفون ايكغيك. نمشيو حيت حنا حسبنا غير سويفون ايكغيك اش ايكغيك حيت اش اصلا راها سويفون ايكغيك. اش ايكغيك 1 كتساوي اش ايكغيك 2. ها هي فين اش ايكغيك 1 كتساوي اش ايكغيك 2. اش ايكغيك 1 كتساوي اش ايكغيك 2. الا مشينا لاش انسيدون سمو عندنا في الميليو 1 اش 1 شحال كتساوي؟ اش 1 كتساوي اش انسيدونت بليس اش ريفليشي. شحال كتساوي هذه؟ هي موان اش ايكغيك سويفون او ايكغيك. وهنايا يعني اش انسيدون سويفون ايكغيك اش انسيدون سويفون او ايكغيك. هنا اش ريفليشي سويفون او ايكغيك بليس حيت هذه لقيناها خارجه. الا مشينا لاش 2 في الميليو 2 سمو لقينا اش 2 كتساوي لي اش ترونسمي اللي هي كتساوي لي موان اش ترونسمي سويفون او ايكغيك. وحنا سمو لقينا اش ايكغيك 1 يعني اش ايكغيك سويفون ايكغيك يعني سويفون او ايكغيك
سويفون او ايكغيك سمو لقينا اش ايكغيك ان اللي هي اش ان سويفون او ايكغيك اللي هي موان اش انسيدون سويفون او ايكغيك بليس اش ريفليشي سويفون او ايكغيك كتساوي لي اش ايكغيك دو اللي هي اش دو سويفون ايكغيك هي موان اش تي سويفون او ايكغيك. متفقين معايا؟ او ايكغيك تمشي مع او ايكغيك ونبقى لنا اش انسيدون موان اش انسيدون بليس اش ريفليشي كتساوي لي موان اش ترونسمي موان اش ترونسمي. ونفس الطريقه عاود اوميغا كتساوي ودوك الكا كيتساواو حيت حتى الاش كيتكتب اش زيرو هذا غادي نلقاو اش موان اش زيرو انسيدون بليس اش زيرو ريفليشي كتساوي اش زيرو ترونسمي. يعني اللي درنا دوك الكونديسيون افيك لي كونديسيون باش من كونديسيون بريسيدون. متفقين معايا؟ غادي نلقاو هذا. دونك سمو عندنا حنايا عندنا هاد الغولاسيون هادي زوج وعندنا هادي ان. هما لي غولاسيون اللي عندنا نولي نكتبهم هنا هما اللي غادي نخرجوا منهم دوك الكويفيسيون دو ريفليكسيون الكويفيسيون دو ترانسميسيون. سمو عندي او زيرو انسيدونس كوسينيس اي ان بليس او زيرو ريفليشي كوسينيس اي ان égal E0 transmis cosinus I2. وعندي موان H0 I plus H0 R égale à H0 transmis. متفقين معايا؟ هنايا موان راح نسيناها وهنايا موان. دونك حنا شنو كنعرفو الا مشينا للكالكيل دو كويفيسيون دو réflexion et de transmission. هاد الكويفيسيون دو ريفليكسيون دو ترانسميسيون عندهم ديفينيسيون اللي غادي نطلقوا منهم. كويفيسيون دو ريفليكسيون غادي نسميوه ار شحال كتساوي لي ار كتساوي لي او ريفليشي سير او انسيدون و ترانسمي هي اللي يعني تي يعني او ترانسمي ديفيزي على او انسيدون. يعني كيفاش هادي سيتين انرجي الا بغينا الانرجي غادي نرفعو هذا او كاري ونلقاو الانرجي ديالنا. هاي الانرجي كنديرو بحال واحد النسبه يعني او ريفليشي شحال تريفليشات بارابور لانسيدونس. يعني جاتني واحد الكميه مثلا الشمس صيفطنا واحد الكميه ديال الريون شحال تريفليشات شحال رجعت من ديك النسبه اللي عطيتك. هي هذه لا سينيفيكاسيون ديال هاد الغولاسيون. وهذه عاوتاني شحال ترانسمي ولا شحال دازت بارابور لينيرجي انسيدونس. دونك نمشيو نشوفو شحال غادي نخرجو لهادي دابخي هاد لي دو غولاسيون هما فينا. دونك الا مشينا في الغولاسيون الاولى هنا عندي كوسينيس اي 1 كوسينيس اي 1 ياك. دونك عندي